ما صحيح؟ جبت لكم بيجامه اسعارها 9000 بس، بهالخامه الحلوة وب quality يجنن، كلش لطيفة بنات. توفرت بها عده قصات وبنفس السعر وبنفس ال quality. بعد جمال هاي القصة تكون بهالشكل، تكون طويلة وحلوه ومرتبة، تلبسيها بالبيت وتلبسيها وانتي مرتاحة. باعوا لي هاي النقشه الثانية تكون بهالشكل، هاي بعد البلوزة مالتها بعد شوي اطول. كلهن بنات سعرها 9000، كلش حلوة وراقيات بصراحة. هاي اللي انا لابستها، لا هاي نفسها بس تكون اطول. باعوا نفس اللي انا لابستها، صار قصير انا لابسه، هي الطويلة مالتها تكون بهالشكل. الحلو بيها بنات انه قياساتها تبلش من السمول لحد ال XL large، كلش حلوات بعد جمال رهيبة، كلش حلوة، خامتها تجنن، وبيها هاي الالوان والنقشات اللي معروفة قدامكم. تعالوا اشوفكم لون احمر. شو رايكم بيها؟ اذا حبيتوها راح تلقون توفر عندنا بكل شارع فلسطين فقط، يعني ماكو داعي تدورين بغير مكان، بس بكل شارع فلسطين راح تلقاها موجودة بهذا السعر وبهذا الجمال.